السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الحلوين. احنا قبل كده قطعنا مع بعض اللحمة بتاعتنا، عرق اللحمة. دلوقتي انا عاوزة افرده سنة كده اهو. هجيب كيس نايلون واحطه كده زي ما بتاع البفتيك بيعمل لنا واحنا في الايه لما نيجي ناخده منه. هروح جايباها كده واروح واخده حتتين ثلاثة كده واروح انا بنقي يعني حتتين رفيعين شوية كده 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 بقى كده بعيد شويه واحطهم بقى كده زي ما انتم شايفين كده واجيب الكيس النايلون كده وهخبط عليهم بالمعلقه بالمعلقه الخشب او المدقه، اي حاجه عندك عريضه شويه. يعني انا عندي المعلقه ديت بتنفعني. وهعمل عليهم كده افردهم شويه. يبقى انا كده بفردهم شويه كده. انا فردت معاكم البفتيك بتاعي. بصي انت لو شوفيه بقى، بصي الحته بقت اتفردت ازاي. دي حته العرق بتاع العرق بتاعها ده كده طول ما بخبط عليه مش بيعمل، فانا بفتح له فتحه كده عشان يفرد قطعه اللحمه بتاعتي. اول ما بفتحها بصي قطعه اللحمه بتتفرد ازاي. دي طريقه لفرد اللحمه عشان تبقى شكلها كده بصي بعد ما فردتها فتحت العرق كده فردتها. بص شكلها جميل ازاي اهي كده. انا ممكن اشيلها بقى كده. بصي اهيت انا فردتها ومش هعملها مثلا النهارده. هروح اعملها ازاي زي ما الراجل بتاع البفتيك بالظبط بيعمل لنا. انا بجيب بفتيك كده بروح اعمله كده ويروح عامله كده ويروح شايله كده ودي تبقى تشيلي بيها اللحمه بتاعتك. وسهله جدا، اسهل طريقه ممكن تشيلي بيها اللحمه، سواء بفتيك او لحمه في الصينيه او اي حاجه انت عاوزه تحطيها مفروده. هي دي الطريقه بتاعت فرد اللحمه. لو عجبتك بقى الطريقه ديت ما تنسينيش بقى في لايك والشير وتدعمي الجرس عشان يوصلك كل جديد.